وبعدما ذكرنا في الفصل السابق ستيفن هوكينج وإشكالية إثبات وجود الخالق في ميكانيكا الكم عند بداية نشأة الكون، بدأنا بجولة خاطفة في عقول العلماء الذين لهم وزنهم في تاريخ العلم والذين صرحوا بإلحادهم أيضا. لكن بطبيعة الحال ليس كل العلماء ملحدين، لكن على ما يبدو كثيرا منهم إما لم يصرح بإلحاده أو إن فكرة الخالق مشوشة لديه أو مهمشة وليس لها أي صدى حقيقي في حياته. مثال ذلك برتراند راسل الفيلسوف الشهير في القرن العشرين والحائز على جائزة نوبل والذي يعتبر من أهم علماء المنطق في القرن العشرين، وهو الملحد الذي يؤمن بالإنسان والذي ألحد في سن 15، أو كما قال: فكرة إن الأشياء لابد أن يكون لها بداية تعزي إلى فقر خيالنا. يصف راسل نفسه بأنه لا أدري، ولكنه ملحد حين يتكلم. يرى راسل أنه لا يستطيع دحض الإله المسيحي على غرار الطريقة التي لا يستطيع بها دحض الآلهة الأولمبية. حافظ راسل على وجهة نظره أن الدين هو أكثر قليلا من الخرافات، وعلى الرغم من أي آثار إيجابية قد يقدمها الدين هو ضار إلى حد كبير على الناس. وأعرب عن اعتقاده بأن الدين والنظرة الدينية تعملان على إعاقة المعرفة وتعزيز الخوف والاعتمادية، وهي مسؤولة عن الكثير من الحروب في العالم والقمع والبؤس. وفي حفل ميلاده 90 واجهته امرأة من العامة وسألته: ألا تخاف يا برتراند وأنت في 90 وقد قاربت الموت أن تقابل ربك؟ فقال: لا، لو كان هناك رب موجود فسوف أجادله كما يجادلني، وحين يسألني لما لم تؤمن بي فسأرد عليه: لماذا لم تعطيني من البراهين الكافية ما يقنعني بوجودك؟ ومثال ذلك أيضا العالم جيمس واتسون الحائز على جائزة نوبل، أحد مكتشف بنية DNA وهو الشريط الوراثي أو الحمض النووي. وقد قال في حديث تلفزيوني له إنه لو كان يذهب يوم الأحد إلى الكنيسة مع أمه أي معترفا بالخالق ما كان بحث أصلا عن سر الحياة. ومثال ذلك أيضا الشهير كارل ساجان، وهو فلكي أمريكي من أبرز المساهمين في تبسيط علوم الفلك والفيزياء الفلكية وغيرها من العلوم الطبيعية، الذي قال إن جدته القديمة ربما تكون أبسط خلية حية، وأن باستطاعتنا أن نخلق مثلها لو توافرت لنا الظروف المناسبة. وقال: لا تستطيع أن تقنع المؤمن بأي شيء، فإيمانه لا يستند على أدلة وإنما على حاجة ماسة للإيمان. أو ريتشارد فاينمان عالم فيزياء أمريكي والمعروف بإسهاماته في ميكانيكا الكم وكذلك إسهاماته في عمليات الحوسبة لمعالجة كميات هائلة من العمليات الحسابية، والحاصل على جائزة نوبل أيضا. وقد صرح فاينمان أنه كان ملحدا صريحا منذ شبابه، ومن أقواله: تم اختراع الإله ليفسر ويشرح الأشياء التي لا نفهمها، والآن وبعد إن اكتشفنا كيف تعمل الأشياء جردنا هذا الإله من أسباب وجوده وأصبحنا لا نحتاج إلى وجوده. وهل كان سيغموند فرويد عالم النفس الشهير ومؤسس علم التحليل النفسي يهوديا أم ملحدا؟ لكن لسان حاله يقول إنما الدين عبارة عن وهم، أو ينتمي بشكل كامل إلى الحضارة الغربية التي هيمن عليها نموذج العلمانية الشاملة. أو كما قال الفيلسوف كارل ماركس أحد عظماء الاقتصاديين في التاريخ ومؤسس الحركة الشيوعية والاشتراكية: إنما الدين أفيون الشعوب. وفريدريك نيتشه الفيلسوف الألماني المشهور كان ملحدا بطبيعة الحال، وأعلن فريدريك نيتشه موت الإله. فهو هنا لم يكن يعني أن هناك إلها وقد مات بالمعنى الحرفي للكلمة، بل إن فكرتنا عن الإله هي التي ماتت. فبعد عصر التنوير أصبحت فكرة الكون الذي تحكمه القوانين الفيزيائية وليست العناية الإلهية حقيقة واقعة. ناهيك عن مئات المفكرين والعلماء والأدباء والفلاسفة الذي لا يتسع المقام لذكرهم هنا، هذا بخلاف كثير من الأفكار الفلسفية التي وجدت لها صدى كبير في أنحاء العالم، مثل الوجودية وسحرها في تفرد الإنسان والحرية التامة في التفكير بدون قيود، وحرية أن الإنسان صاحب تفكير وحرية وإرادة اختيار ولا يحتاج إلى موجه. ومثلثها الشهير جان بول سارتر
وسيمون دي بوفوار وألبير كامو. والوجودية تعاني من الاضطراب لغياب التأثير المباشر لقوة خارجية وهو الإله، يعني بأن الفرد حر بالكامل، ولهذا السبب هو مسؤول عن أفعاله الحرة. وكان سارتر يقول بأن الله مثله كقبطان سفينة، لما قد يهتم بالجرذان التي تقبع مع المحركات في باطن السفينة قاصدا بها البشر. وفي أغلب مراحل حياته في الواقع هو وعشيقته سيمون دي بوفوار أمسيا من أشهر ملحدي القرن العشرين، بالرغم من أن دي بوفوار بقيت على إلحادها حتى النهاية، ولكن على ما يبدو فإن سارتر بدأ يرى نفسه مخطئا في أواخر حياته، وهذا ما سبب صدمة وهلعا بين كل أتباعه ومحبيه. لكن بعد هذه الحوارات والمناقشات التي أخذت وقتا طويلا، وحاولنا الاقتراب فيها من عقول العلماء الملحدة مع أصدقائي وصديق الملحد، والتي ربما عرضت بعضا منها كما سبق، والتي كنت بها مركزا على جانب واحد من الحوار، بدأ يتسرب الشك لي بجدوى المناقشات والحوارات والمناظرات المبنية على المنطق العقلي وحده في مسائل العقيدة والدين. دمتم على خير، وتابعونا في الفصل التالي إن شاء الله.